أخدته منار. نحن رح نجي نعيش معكم هون بالبيت. بس كيف رح تكون ردة فعل شيرين وأمها؟ أنا ما بقى فيني أعيش لحالي بنوم. امرأة، يومياً 6:45 المساء على MTV.